Première question, établir les relations donnant les distances focales, objets et images de ce dioptre sphérique. 2. Calculer les distances focales de ce dioptre. Le dioptre est-il convergent ou divergent? Justifie votre réponse. Calculer la position de l'image A'P' d'un objet AB réel perpendiculaire à l'axe principal situé à 59,5 cm de S2. L'image est-il réelle ou virtuelle? Justifie votre réponse. Quelle est la grandeur de l'image A'P', sachant que AB égale à 3 mm. Faire la construction graphique correspondant. نبداو على بركة الله. السؤال 3 قال لك لو ديوبتر est-il convergent ou divergent? Justifie votre réponse. باش نبينو واش الديوبتر convergent ولا divergent كنحسبو لا فيرجونس 3 كتبان 3. On va calculer la convergence de ce dioptre. Convergence de ce dioptre. La convergence égale à une prime sur SF prime. وفي هذه الحالة عندنا N3 هي ان بريم، يعني N3 sur SF prime S2F prime. كما قلنا لا فيرجونس هي ان بريم sur SF prime، وهي l'indice de milieu image sur la distance focale image. عقلوا عليها مزيان إلا نحسبوها. نعوضو N3 égale à 1 sur SF prime حسبناها المرة الفايتة. SF prime هي لا ديستانس فوكال ايماج حسبناها هي 20 1 sur 20 و لا فيرجونس 1 sur 20 كبر من الزيرو، يعني لا فيرجونس اي بوزيتيف موجبة. دونك لو ديوبتر يكونفيرج، يعني الديوبتر مجمع. وهي كتبان مزيان لا فيرجونس، حسب لا فيرجونس لقيناها أكبر من الزيرو بهاد العلاقة N3 sur S2F بريم. هي عاونا بالمعطيات ديالها لقيناها بوزيتيف، دونك لو ديوبتر كونفيرجون. جوج سؤال قالك في سؤال 3 في هذا النيت قالك جوستيفي بوت ريبونس. لا جوستيفيكاسيون هي هادي، لقينا فيرجونس كبر من زيرو، إذا لو ديوبتر كونفيرجون. لا جوستيفيكاسيون. 4 السؤال 4 قالك كالكولي la position de l'image A'P' d'un objet AP réel perpendiculaire à l'axe principal situé à 59,5 de S2. L'image est-il réelle ou virtuelle? Justifiez votre réponse. نحسبوا la position de l'image. Position de l'image P'. On a la relation de conjugaison de la dioptre N3 sur S2A prime moins N2 sur
S de A égale à N3 moins N2 sur S2 C2 ديال الغراسين دو كونجيغاسيون ديال هاد الديوبتر هي هادي. قالك حسب لنا لا بوزيسيون ديال ليماج. لا بوزيسيون ديال ليماج هو هذا، خصنا نحسبو هذا باش تبان لكم. يعني بغينا نسدو ابريم هو اللي بغينا يلا كنردو ان طروا لداك الجي كتبقى لنا اس ا دو بريم، كنردو هذا كيولي بلوس. نخدمها لكم هنا باش تبان لكم ان طروا سور اس دو ا بريم موان ان دو سور اس دو ا يلا ان طروا موان ان دو سور اس دو سي دو. هي هادي الغراسين كونجيكزيو. بغينا هذا غتعطي لنا هذا غيرجع لينا يولي بلوس وهذا يرجع لهنا تعطينا غنقلبو هي ان طروا كامل السوق ان طروا موان ان دو سور اس دو سي دو بلوس هذا هو ان دو سور اس دو ا. يعني كنردو كلشي ما كيبقاش غير هاد اس دو ا بريم ولا بوزيسيون ديال ليماج اللي بغينا نحددو. كنعوضو يعني واحد سور ان فيرغول موان ان فيرغول 5 sur moins 10 plus 1,5 sur moins 59,5. أنا عطوني في التمرين situé هو l'objet appareil perpendiculaire à l'axe principal situé à 59,5 S2. عندنا l'objet قالك عبر 59.5 سنتيمتر غتلقى l'objet. وقالك l'objet réel objet ابي غيال يعني غيكون في الجهه ديالو فاش كيكون ديما لوبجي دائما كيكون هنا، الشيء كيكون ديما هنا. عطاك هنا 59.5 يا خساره قوالب. هذا خاص تشوف الاستاذ راه كيقوالبك. عطاك 59.5 يعني غتمشي انت تجيبو لهاد الجهه من السونتر ديال الديوبتر البلوس لانفيني. ما خاصك تكون ذكي. هنا عطاك 59 خاصك تعاود ليه ناقص حيت غتعبر من هنا من السنتر ديوبتر لهاد الجهه ناقص 59.5 باش ما يتفلاوش عليكم الاساتذه ويضحكوا عليكم. كنا نحسبوها هي 40 صلة 33 سنتيمتر. هذا هي اس دو ابريم لا بوزيسيون دو ليماج. بوزيسيون دو ليماج هي هادي. فهاد لا كيسيون 4 قالك كالكولي لا بوزيسيون دو ليماج. راه حنا حسبناه. قالك ليماج est-il réel ou virtuel؟ justifie votre réponse. منين كتبين لي واش الصورة حقيقية ولا وهمية. من هذا اس ابريم نيت اس دو ابريم عندنا 40.33 سنتيمتر هي كبر من زيرو. يعني ليماج غتكون غيال ليماج غيال ك
il est situé à l'espace image. À l'espace image réel. اش قال لك هنا؟ ملي حسبنا سدو ا بريم لقيناه كبر من زيرو، يعني ايماج غيال. علاش؟ غنجيو لهنا الشرط. ملي تحسب من هنا دابا 40.33 غتلقاه هنا، غتلقاه في بلاصة فاش كتكون دايما ليماج في الديبتر، كتكون ليماج دايما في هاد الجي، وكيكون لوبجي في هاد الجي. ها هو لو فوايي اوبجي في هاد الجي، ولو فوايي ايماج كاين في هاد الجي. يعني ليماج راه حقيقية ملي كاينة في بلاصتها، في بلاصة لو فوايي ايماج. كون كانت في هاد الجي وكاين لو فوايي في هاد الجي، وهمية. ولا رجعت لهاد الجي لبلاصة لوبجي، كيكون لوبجي هنا كتكون ليماج هنا. الا رجعت لهاد الجي كتكون وهمية، رجعت لهاد الجي راه كتكون حقيقية. يعني هنا ليماج غيال، car il est situé à l'espace image réel. هذا هو التعليل اللي قال لك هنا في justifie votre réponse. ندوز دابا كيسيون 5. قال لك qu'il est la grandeur de l'image A', sachant que AP égale à 3 mm. والرسم faire la construction graphique correspondant. La grandeur de l'image. يعني طول د l'image واش صغيرة واش كبيرة واش داكشي هو لا غروندور. حسبوه. هذا هو الرمز ديالهم. إيكالا العلاقات كاينين في الكتاب، أ بريم بي بريم يوما إيكال أ بريم بي بريم سوغ أ بي إيكالا إن إس أ بريم سوغ إن بريم إس أ. يعني إس دو بريم إس دو أ. كاين بزاف ديال العلاقات باش تحسبهم. كاينة اف اس سوغ اف ا، كاينة سي ا. العلاقات باش تحسب هاد الكروندور كاين بزاف. كاينة ا بريم بي بريم سوغ ا بي، وكاينة ان اس ا دو بريم سوغ ان بريم اس دو ا، وكاينة اف اس سوغ اف ا، وكاينة اف بريم سوغ اف بريم ا بريم سوغ اف بريم اس. هادو هما باش تعرفوهم كاملين اللي بغا يحفظهم. هادو هما غرونديسمون اللي كيتسمى غرونديسمون غاما اي جينيرالمون دينو با. هادي هما العلاقات باش تحسب الديوبتر. يعني غنحسبو بهاد الطريقة، نعوضو بالعلاقات، نحسبو بهادي. هادي غير كتعطى لينا هكا باش نحسبو عاوتاني بها ا بريم بي بريم. يعني 1,5 فوا 1,5 فوا 40,33. نعوضو العلاقة بالمعطيات ديالها sur 1 fois moins 59,5. نحسبو النتيجة. غرونديسمون كيساوي غاما إيكالا 1 موان 1. الغرونديسمون راه معندوش حتى شي وحدة. يعني الغرونديسمون يعني خصنا دابا نحسبو ا بريم بي بريم. هاد العلاقة هادي ا بريم بي بريم غنحسبوها بريم بي بريم إيكالا غرونديسمون فوا ا بي. غرونديسمون فوا ا بي هي العلاقة باش نحسبو ا بريم بي بريم. نعوضو الغرونديسمون في العلاقة ا بي عندنا 3 مليمتر كنخليوها. يعني ا بريم بي بريم إيكالا
3 مليمتر هي أ بي، هي موان 1 فوا 3، يعني أ بي إيكال أ موان 3 مليمتر. هذه هي أ بريم بي بريم موان 3 مليمتر، يعني حسبنا لو كونديسمون لقيناه موان 3 مليمتر، يعني لوبجي أ بي كانت فيه أ بريم بي بريم فيه موان 3 مليمتر، و أ بي لقينا فيه 3 مليمتر، يعني راه ليماج غتكون العكس ديال لوبجي. إلا كان لوبجي طالع هكا راه ليماج غتهبط هكا العكس مواه، وغيكون نفس المقياس حيت هذا 3 لوبجي 3 مليمتر وهادي موان 3 مليمتر، يعني بحال غير هادي غتكون معكوسة، غتكون ليماج انفيرسي العكس ديال لوبجي. والرسم حتى نديرو في فيديو بوحدو حيت فيه بزاف. كنتمنى لكم تبارطاجيو مع صحابكم وتفهموا مزيان وتابونيو لينا في لاشين باش تدعموا لينا باش نستمروا.